الحمد لله وله الحمد كله، ما أحسن وما أجود لهجة الطالب الصغير، بارك الله في علمه وحياته ويوفقه لمزيد من الاجتهاد. لا ريب فيه أيها الأحبة، إن الهند فردوس عظيم في قارة آسيا، فإننا قد أرقنا دما زكيا لتحرير البلاد. استمات المسلمون وصدموا الإنشلين وخاضوا عشرات من المعامع الحمر التي يرقص فيها الموت ويشتعل الدم غير مبالين، فمزقوا جيوشهم وطحنوا أبطالهم وانتزعوا البلاد من أيديهم. فالحاصل لم يزل الشعب المسلم وفيا لدينه ووطنه ولا يزال وفيا. والآن يحضر لديكم الطالب الثامن من الفرع الثالث. إن الأخ عيسى السدرانوي يستعرض وفاء الشعب المسلم ومآثره التي قام بها في زمن الحكم الإسلامي. أنا أناديه أن يتفضل ويخطب. الحمد لله تعاظم ملكوته فاقتدر، وتعالى جبروته فقهر، ورفع وخفض وأعز ونصر، وهو العليم بما بطن وما ظهر. والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي أرسله الله بالحق فبشر وأنذر، وجمله بخلق القرآن، وآتاه الحكمة وفصل الخطاب، وجمع به القلوب المختلفة، وألف به بين المؤمنين، فكانوا إخوة متحابين يشد بعضهم بعضا كالبنيان المرصوص. وعلى آله وصحبه، وكانوا أمثل طريقة أقوم وأهدى، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفل المؤقر وضيوفنا القادمين الذين قدموا هذا المكان المبارك ليشجعونا على عملنا ويرشدونا إلى ما فيه صلاة ديننا وعاقبتنا، وأساتذتنا المحترمين الذين بذلوا جهودهم الجبارة في تثقيفنا وتهذيبنا، وزملائنا المخلصين الهادفين. إنني أريد أن أتحدث اليوم حول الموضوع الشعب المسلم الهندي. الهند ذلك الفردوس الإسلامي المفقود الذي ظل تحت الحكم الإسلامي 8 قرون ونصف. كانت سعيدة حيث أشرقت بنور الثقافة الإسلامية في فجر العهد الإسلامي، فانتهى به عصر انطوائها على نفسها وخرجت إلى عالم النور، وقامت بين ثقافتها العريقة والثقافات الأخرى صلات، فاكتسبت كثيرا من هذا التلقيه العقلي والأدبي، وحصلت لها معاني جديدة وعلوما ما كانت تعرفها من قبل. وقد أثرت الثقافة الإسلامية كثيرا في المجتمع الهندي، فقضت على التقاليد الوحشية وظاهر اللمس المنبوذ أو الفارق الطبقي بين الفئات المختلفة أو كادت. أيها المسلمون، أما الشعب المسلم الهندي فلم يزل شعبا ممتازا وفيا لدينه ووطنه. زود هذا الشعب المكتبة الإسلامية بالتراث العلمي النادر، وهو لا يزال يضيف صفحة جديدة إلى صفحات مجد المسلمين، كما ملأ رجاء الهند بالآثار الخالدة التي تعتز بها أي أمة، وهي دليل على حضارة المسلمين المزدهرة وماضيهم المجيد. ورغم أن الدولة الإسلامية قد انقرضت منذ احتلال الاستعمار البريطاني، لم تفقد الأقلية الإسلامية ثقتها بدينها وعقيدتها، بل ازدادت تمسكا بها وغيرة وحماسة لها، ولا تزال تحافظ على كيانها الإسلامي وتتمسك بملامحها الثقافية. وكم نبغ من العباقرة والأعلام
وكم نبغ من العباقرة والأعلام الذين فرضوا على الزمان أنفسهم، واعترف العالم بنبوغهم وعبقريتهم في مجال العلم والأدب والجهاد والكفاح، وهذا يدل على خلود رسالة الإسلام، ويثبت أن الأمة الإسلامية لا تزال منجبة وخليجتها معسولة مهما ما كانت الأوضاع قاسية غير مواتية. أيها الإخوة في الله، ولم يزل علماء المسلمين في هذه البلاد يعرفون مسؤوليتهم تجاه الأمة، فقاموا بدور مثالي في قيادة الحركات الإسلامية وإنقاذ الشعب المسلم من أضرار الجاهلية والشرك. وها هي شبكة المعاهد والجامعات الإسلامية والمراكز الدينية في طول شبه القارة وعرضها، نقدم صورة رائعة لوفاء الشعب المسلم أو الأمة الإسلامية الهندية بدينها وعقيدتها وحبها لكل ما يمت بصلة إلى الدين. وإن ماضي المسلمين المجيد في هذه البلاد كان يحتاج إلى دراسة محايدة، وإن جهود المسلمين لنشر الكتاب والسنة لا تزال في حاجة إلى استعراض دقيق. وإن المآثر التي قامت بها الأمة الإسلامية الهندية عبر القرون، وخاصة بعد انقراض الدولة الإسلامية، تستحق أن تكتب بماء الذهب وفي يمانة مضيقة. وقد قام فعلا بعض العلماء الممتازين بأداء هذا الواجب، غير أن اختلاف وجهات النظر في بعض القضايا حال دون أعمالهم، فجاءت الصورة ممثلة لفئة وجماعة أو مشبوهة وغير دقيقة. وفي مثل هذا الموقف يتمثل الإنسان بقول الشاعر: وظلم ذوي القربى أشد مضاضة على النفس من وقع الحسام المهند. أيها الإخوة الأحبة، والآن أكبر مركز للإشعاع الإسلامي في شبه القارة الجامعة الإسلامية دار العلوم دیوبند. نريد أن نقدم صورة ولو كانت صغيرة لهذه الجامعة العتيدة والسكنة القوية للإسلام والمسلمين. وإن كانت الجماعة التي قامت بإنشاء هذا الصرح الإسلامي وقد آثرت العمل الصامت على التظاهر والدعاية، وأخلصت لله من غير اكتراث بقول من يثني أو ينتقد، ولا زال العلماء القائمون بأمر الجامعة يتمثلون بقول أبي فراس الحمداني: فليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الغد فالكل كل الذي فوق التراب تراب. وليست هذه الكلمة اليسيرة إلا نموذجا لاستعراض الجهود السابقة، التي قام بها الشعب المسلم، وتحمل الأنباء الجديدة في الأوضاع المتغيرة. وأرجو أن تكون كلمتي هذه سببا لإعلاء كلمة الله في الأرض وإظهارا للدين الحنيف. واكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صامتين ساكتين هادئين مطمئنين بكل سكون ووقار، وعليكم الرجوع إلى المسجد بعد دق الجرس بغير تأخير.